نعطيك لكم خلاصه. بغيت نفطر، البنت صاوبات الفطور وداك الشيء، mais ما قدرتش نفطر حيت الخبز تسخن في micro-ondes وكيكرم. انا ما قدرتش ناكل خبز كارم على الصباح. اتاي شربت شويه هكا، قلت لهم خصني نفطر. OK، هبطت لتحت، كنقول لهم يلاه باش نهبط. هبطت، سد عليا الباب، بقيت على برا، خلاني داكشي ديال المساميم راكم عارفينه. من موراها ركبت في الطوموبيل، قلت لهم عافاكم باش خاصني نفطر. لا، حنايا ما يمكنش تفطر، حنا فطرنا، علاش ما فطرتيش في الدار؟ قلت لهم ما يمكنش نفطر حتى داكشي ماشي فطور ديالي، انا خاصني نفطر بيض، خاصني نفطر شي حاجه اللي خبز، طون، شي حاجه بروتين. وقال لي شنو دير؟ غتهبط تفطر ياك؟ هبط معاك حوايجك. ميرسي، شكرا. تصدمت صراحه، بقيت ملي قال لي فطور، قلت لي انا كان خاصني فطار، انا كنغوت على فطور لان vraiment صافي. ملي بقيت كنغوت هذاك الشيء، ويقول لي صافي انت هبط تفطر، هبط حوايجك معاك. صافي، انا هبط حوايجي معايا، انا في الشارع في سويسرا. انا وليت كنامن بانني الا بغيت نسافر خاصني نسافر بوحدي ولا نمشي مع ناس يكونوا، فهمتي، يزيدوا بيا القدام، واش فهمتي، غادي يكونوا عارفين كيفاش داير، تقبلوني كيف ما انا، تقبلهم كيف ما هما، فهمتي. يكون داك ملي كنمشي عند صحابي فرنسا، واش كتشوفوا ملي كنمشيو عند فرنسا عند محسن واسماء، ترى ما يمكنش، راه كنحسوا راسي على دارنا، كنمشيو كنحيحوا كنضحكوا vraiment صحاب. الغربه كتبين الحقيقه ديال كلشي، حتى واحد ما كيبغي يستقبلك، حتى واحد ما كيعرض عليك، حتى واحد ما كيقدر يخلص عليك اورو واحد. تخيلوا هاد زعما صحابي.